السلام عليكم ورحمة الله. نعرف جميعا أن الجواز الموريتاني هو في المرتبة 84 عالميا من أصل 199 بلدا، وكنا في الفيديو السابق قدمنا 8 وجهات تستحق الزيارة لحاملي جواز السفر الموريتاني. وطبعا أتتنا أسئلة وتعليقات كثيرة عن ضرورة أن نقدم وجهات جديدة للمشاهدين، وضرورة أيضا أن تكون هذه الوجهات فيها فرص للعمل وفرص لإنشاء مشروعات صغيرة ومتوسطة. وسنحاول في هذا الفيديو أن نقدم 7 وجهات لحاملي جواز السفر الموريتاني، وهذه السلسلة مستمرة، وسنقوم بتقديم وجهات جديدة في الفيديوهات القادمة، على أن نقوم لاحقا بتقديم وجهات لبلدان تطلب فقط التأشيرة الإلكترونية أو ما يسمى بالإي فيزا. والبلد الأول في هذه القائمة اليوم هو سنغافورة. سنغافورة تعتبر بلدا جميلا جدا، بلدا موجودا في آسيا، وبلدا متطورا جدا بسبب وجود اقتصاد قوي. وبالمناسبة جواز سفرها ينافس عالميا على المرتبة الأولى لأقوى جواز سفر، وينافس الماكينات الألمانية تحديدا. سنغافورة التي كانت بلدا متخلفا جدا، لكنها تمكنت بفضل قائدها لي كوان يو من تحقيق ما يسمى بالمعجزة السنغافورية، حيث قفزوا من بلد متخلف مليء بالمستنقعات والباعوض بعد طردهم من الاتحاد الماليزي إلى إحدى البلدان الرائدة، والناتج القومي فيها يكاد يكون مساويا للناتج القومي لماليزيا. لي كوان يو باني نهضة سنغافورة بكى ذات يوم عندما تم طرده من الاتحاد الماليزي، لكنه عض على جرحه وتمكن من بناء بلد متطور جدا. بالمناسبة 90% من السنغافوريين يمتلكون منازلهم، ودخل الفرد في سنغافورة حوالي 80,000 دولار كل سنة، يعني شعب مرفه وغني جدا. لكنها أيضا تعتبر وجهة سياحية، وتمنح الموريتانيين تأشيرة عند الحضور تماما كما هو الحال في هونغ كونغ. وبالمناسبة سنغافورة سنتحدث عنها في سلسلة نهضة أمة، وهي سلسلة نحضر لها في القناة، لذلك إذا لم تكن مشتركا اشترك في القناة وفعل الجرس لكي تشاهد السلسلة فور بدء صدورها. والوجهة التي عندنا الآن هي الفلبين. الفلبين بشواطئها الساحرة وأماكنها السياحية الرائعة تستحق فعلا الزيارة، وهي تعطي فيزا عند الحضور للموريتانيين. الفلبين تعتبر وجهة سياحية جميلة جدا لمن يرغب في الاستجمام وزيارة المناطق الساحرة، خصوصا الجزر الفلبينية ذات الشواطئ الرائعة والرمال البيضاء. والفلبينيون أيضا شعب ودود جدا ويحب الآخرين ويحب الغرباء، لأن اقتصادهم يعتمد بشكل كبير على السياحة، لذلك هم شعب ودود جدا. ولأنني عشت في الخليج فترة من عمري أؤكد لكم أنهم في غاية الروعة وفي غاية البساطة والانفتاح على الآخرين وعلى الثقافات المتعددة. شعب يحب العمل وشعب مجتهد جدا. وبالمناسبة تعتبر أرخص كثيرا من سنغافورة من ناحية التكاليف الفنادق ومن ناحية المواصلات والتحرك من مدينة إلى أخرى أو من جزيرة إلى أخرى. توجد عديد الأنشطة السياحية في الفلبين. والبلد الذي عندنا الآن هو الكوت ديفوار، دولة توجد في جنوب غرب إفريقيا تحديدا، وتسميتها العربية هي ساحل العاج. سميت بهذا الاسم لأنها كانت مركزا لتجارة العاج في القارة السمراء. كوت ديفوار تعتبر بلدا ناميا وليس متطورا، تعتبر بلدا ناميا نوعا ما، وطبعا العاصمة هي ياماسوكرو على عكس المتوقع أنها أبيجان. كوت ديفوار تعتبر بلدا جميلا ويمكن زيارته للناس الذين لديهم رأس مال ليس بالكبير ويريدون أن يعملوا أو أن يفتتحوا مشاريع صغيرة. تعتبر من البلدان الإفريقية الآمنة نسبيا، ومعظم شعبها يتحدث اللغة الفرنسية لأنها مستعمرة فرنسية سابقة. الكوت ديفوار تعتبر منطقة استوائية إلى حد ما. إذا كنت موريتانيا وترغب في زيارة الكوت ديفوار ولديك رأس مال ليس بالكبير ترغب في استثماره في البلد، تعتبر هذه وجهة لا بأس بها. طبعا وتنافسها في ذلك غامبيا. غامبيا تعتبر إحدى الحلفاء الاستراتيجيين لموريتانيا، ولطالما كانت لموريتانيا أدوار سياسية تلعبها في غامبيا، منها الوساطة الأخيرة التي أدت إلى حلحلة الأزمة السياسية التي كانت في غامبيا. لكن بعيدا عن السياسة، غامبيا تعتبر بلدا جميلا، وبالمناسبة فيها جالية موريتانية كبيرة جدا تعيش هناك ومستقرة هناك. غامبيا رخيصة جدا من حيث تكاليف المعيشة، تعتبر رخيصة جدا. متوسط أجور العمال وموظفي الدولة زهيد جدا بالمقارنة مع بقية دول العالم. وغامبيا أيضا فيها مزيج من الأعراق، لكنهم يتحدثون الإنجليزية كلغة رسمية لأنهم كانوا مستعمرة بريطانية. نظامهم التعليمي مختلف عن البقية ويعتبر متطورا نوعا ما. شعب غامبيا شعب ودود جدا، والغالبية الساحقة منهم مسلمون. الغامبيون ودودون جدا ومنفتحون جدا، ولأنهم ليست لديهم موارد طبيعية فهم يعتمدون كثيرا على السياحة وعلى العمالة الوافدة التي تستثمر رؤوس أموال قد لا تكون كبيرة لكنها تخلق فرص عمل. أحد أصدقائي المقربين عاش طفولته كلها في غامبيا، ولديه الكثير ليحكيه عن غامبيا من ناحية جمالها وتطورها بالمقارنة مع بلدان كبلدنا. إذا كنت موريتانيا ولديك ميزانية أو ترغب في الاستثمار في بلد آمن نسبيا، فما عليك إلا الذهاب إلى
غامبيا. والوجهة الخامسة عندنا في هذا الفيديو لحاملي جواز السفر الموريتاني هي المالديف. من منا لم يرغب أن تكون عنده الإمكانيات لكي يزور المالديف؟ مكان جميل جدا وساحر جدا يشبه ألف ليلة وليلة. وبالمناسبة سكان المالديف مسلمون بنسبة 100%، وعدد السكان قليل جدا لأنها مجموعة جزر. اقتصادهم يعتمد تماما على السياحة وعلى المناطق الجميلة الموجودة في بلدهم. المالديف تضررت كثيرا في تسونامي عام 2004، تضررت لدرجة أن بعض جزرها اختفت وابتلعها المحيط تماما، لكنهم أعادوا البناء وأعادوا تشييد بنيتهم التحتية لأنها هي رأس مالهم في الحياة، ولأن اقتصادهم يعتمد بشكل كبير على السياحة. بلد جميل جدا ويستحق الزيارة، ويسمح تقريبا لمعظم سكان العالم بزيارته بما فيهم الموريتانيون. مشكلة المالديف أنها غالية الثمن من ناحية تكاليف السفر والإقامة الفندقية، والسبب هو أنها تعتبر وجهة فاخرة very luxurious، يعني للناس الذين لديهم إمكانيات مالية كبيرة، الناس الفخمة، الناس التي تحب الأناقة وتحب الأشياء الفخمة. والبلد السادس عندنا في هذه القائمة هو موريشيوس. اسمها غريب جدا ويشبه إلى حد كبير اسم بلدنا. موريشيوس أيضا تسمح لحاملي جواز السفر الموريتاني بأن يزوروا الجزيرة. وسكان موريشيوس أيضا هم مزيج من الأعراق، هناك الهنود، هناك الصينيون، وهناك الأفارقة أيضا أو ذوي الأصول الإفريقية. موريشيوس تعتبر وجهة أرخص بالمقارنة مع المالديف، لكنها أيضا وجهة سياحية فاخرة أيضا ومحبوبة جدا على مستوى العالم. طبعا عاصمة موريشيوس هي بورت لويس، وموريشيوس تتحدث الفرنسية والإنجليزية ولغات أخرى محلية، لكن بشكل عام تعتبر وجهة جميلة واستوائية بامتياز، وتستحق الزيارة إذا كانت لديك الإمكانيات وترغب فقط في الاستجمام على غرار المالديف. والبلد الأخير معنا في هذه القائمة هو بوليفيا. ولا يصح أن نعد قائمة لبلدان يمكن لحاملي جواز السفر الموريتاني أن يزوروها دون أن نضيف دولة من أمريكا اللاتينية. بوليفيا تعتبر البلد الأكثر ارتفاعا على مستوى سطح البحر في العالم، وعاصمتها لاباز تعتبر العاصمة الأكثر ارتفاعا في العالم عن مستوى سطح البحر. بوليفيا تنهض بشكل سريع جدا وتباعا، ونظام الحكم فيها ديمقراطي. بوليفيا تحوي عديد الآثار الجميلة للحضارات القديمة. بوليفيا أيضا يوجد فيها واحد من أجمل أنظمة النقل العام بسبب ارتفاعها الكبير. النقل العام فيها هو باستخدام القطارات المعلقة بالأسلاك، وهو شيء جميل جدا ومميز جدا ولا يوجد إلا في بوليفيا تقريبا. الناس تستخدم المواصلات العامة في القطارات المعلقة وتذهب إلى أعمالها. بوليفيا أيضا يوجد فيها معلم سياحي مشهور جدا وهو ما يسمى بطريق الموت، وهو عبارة عن طريق ضيق موجودة في الجبال، كانت مشهورة بالحوادث قديما والآن تعد معلما سياحيا بعد الإصلاحات التي جرت. طريق الموت من أكثر المعالم المشهورة في بوليفيا، وتعتبر وجهة سياحية ليست غالية بالنسبة لمن يريد السفر إليها. وبس أعزائي المشاهدين، هذه كانت وجهات تستحق الزيارة من وجهة نظرنا لحامل الباسبور الموريتاني، سواء بغرض إنشاء مشاريع صغيرة أو بغرض السفر وزيارة أماكن جميلة تستحق الزيارة. إلى أن نراكم بفيديو جديد. هذا كل شيء كان عندنا في الفيديو. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة ونشر الفيديو بين أصحابكم، وشكرا. سلام.